فوق. عم كافي دوس، داسوا علينا دوس، بس لمن ساكتين؟ الشعب العراقي الى متى احنا نظل ساكتين؟ ليش ساكتين؟